بالعلم ترتقي الأمم، ونحن في سحابة المعلومات ننقلكم إلى تجربة جديدة ومميزة في شرح الأمور المعقدة وتبسيط العلم لكم بأقسام منوعة: أخبار، سياسة، اقتصاد، علوم وتكنولوجيا، تاريخ، قراءات، هجرة ولجوء، سفر، وكل مستجد في العالم. فإن كانت بحار العلم محدودة، فسماء المعلومات لا حدود لها. انتظرونا كل يوم خميس في الساعة 7 مساء حسب توقيت القاهرة. اشترك معنا في سحابة المعلومات وحلق مع خالد عبد الرازق في سحابة المعلومات. ولا تنسى أن تضغط زر الجرس حتى يأتيك كل جديد من سحابة المعلومات. www.infocloud.club